يوم 31 أغسطس عام 2022. هنا بدأت الحكاية. في هذا اليوم أعلن الاتحاد المغربي عن تعيين المدرب وليد الركراكي كربان جديد لقيادة سفينة المنتخب الأول خلال منافسات كأس العالم قطر 2022. الوقت ضيق وغير كاف، المونديال يقترب، وبدأ الركراكي عمله بعيدا عن كل الأعذار والتبريرات. كيف لا؟ وهو من صرح في غير ما مرة قائلا إن الكفاءة هي سر كل نجاح. وفي 23 من نوفمبر عام 2022 دشن وليد رحلته التدريبية بالمونديال رفقة أسود الأطلس بمواجهة وصيف آخر نسخة مونديالية، بعد أن ظهر 3 مرات بنكهة ودية أمام كل من الشيلي والباراغواي وجورجيا. حقق انتصارين وتعادل دون أن تستقبل شباكه أي هدف. انتهت المواجهة الأولى أمام كرواتيا دون أهداف. انتقد وليد كثيرا بسبب أسلوبه المتحفظ. وليد لم يتحدث ولم يرد بأي كلمة إلا بعد أن أنهى مواجهته مع بلجيكا المصنف الثاني عالميا، عندما كتب على لوحة المباراة أن المغرب قد فاز بهدفين نظيفين، هدفين أنعش بهما حظوظ تواجد المنتخب المغربي في الدور الثاني للمرة الثانية في تاريخه بعد الأولى التي تحققت سنة 1986، ليأتي التأكيد أمام كندا بفوز ثان وصدارة لمجموعة الموت، ضاربا بكل التوقعات عرض الحائط. دخل الركراكي ورجاله المغاربة دور 16 من بوابة إسبانيا، كسرت بعد تألق ياسين بونو الذي تصدى لركلتي جزاء كاتبا تاريخ المغرب بقفازيه، حيث أضحى المغرب أول منتخب عربي يعبر إلى دور الثمانية، الدور الذي اصطدم فيه أسود الأطلس بمنتخب البحارة، إلا أن أبناء الركراكي لم يملوا من كتابة التاريخ ما دام المداد موجودا في شخص يوسف النصيري الذي قفز ولم يعد إلا بعد أن أرسل رونالدو باكيا إلى البرتغال. وهنا أصبحت الآمال كبيرة وحلم الكأس مشروعا بعد الوصول لمحطة النصف النهائي، مواجهين فرنسا حاملة اللقب التي أنهت رحلة أسود الأطلس بقطر وسط كثير من القيل والقال عن أداء الحكم المكسيكي. وهنا كان لزاما على المغرب ملاقاة كرواتيا من أجل صعود البوديوم ولو بالميدالية البرونزية، إلا أن ذلك لم يتأتى أيضا، لتنتهي هذه الحكاية الاستثنائية والتي كسبت حب واحترام العالم. فهل سيقود وليد الركراكي منتخب بلاده لمنصات التتويج؟ أخبرنا برأيك في التعليقات.